السلام عليكم. اليوم غنبداو نصاوبو الكيكه ديال ال coco. بزاف الناس كيسولوا على الكيكه ديال ال coco، ما كيعرفوش ليها. هذه طريقه مضمونه كنصاوبوها هذه شي تقريبا اكثر من 60 باش كنصاوبها، زوينة وكتجي هشيشه وكتجي بنينه. وخلاص غنعطيكم دابا les principes، غنعطيكم الاساسيات ديال الكيكه، ومن بعد نتوما كتذوقوها وتقادوها كيف ما بغيتو. المهم كنحتاجو ثلاثة البيضات، كنحتاجو الكيسان ديال الطحين، خلاص على حسب هذا البيض وهذا، وكاس ديال الزيت وكاس ديال الماء والسيدة حسب الذوق والكاكاو، وكنحتاجو شوية ديال الملح، وكنحتاجو جوج ديال ال sachets ديال الكافي قهوة سريعة الذوبان، وكنحتاجو كذلك جوج sachets ديال ال vanille، جوج sachets ديال الخماره الكيميائيه، ودانون هذا de préférence يكون ديال ال pistache. نعرض على بركة الله. نهرسو البيض، لاحظتوا معايا كل بيضة فيها جوج مساحات. كندير ثلاث البيضات هما اللي اربعة البيضات كبار، صافي راه كافيين. ندير باش تذوب، انا غندير لها واحد الطريقة باش تزيد زوينة وجديدة ونبدا معايا. كنديرو قبيصه ديال الملحة، كنديرو كاس ديال الزيت. ماشي مشكل تخلطو كلشي في دقه واحده، ماشي مشكل. وكاس ديال الماء، كاس ديال الماء ما تخافوش منه، راه كيطلع الكيكه، بالعكس كيطلعها زوينة وكيطلعها كبيرة شوية. انا حيت غنديرها كوكوط شوية كبيرة، المهم ما كبيراش بزاف، ولكن quand même ماشي بحال ال moyenne اللي كيطيبو فيها الدور الصوص في العائلة. نديرو كاكاو كاكاو حسب الذوق تا بغيتوه. انا خديت هنا كاكاو يكون كحل بزاف، كحل بزاف، علاش؟ انه هو اللي كيسرع لنا الكحوليه. الا خديتو قهوي راه عمرها ما تجيكم كحلة. انا بغيتها شوية كحلة شوية كحل، مازال محتاجه هاد الشكلاط هذا، بغينا استعمال اخر. دابا نوريكم في الاخر علاش، وتبعوا معايا الطريقة زوينة، حيت غندير لكم كيكة ديال الكوكوط وفي نفس الوقت غنديرها بحلوه د la crème. نديرو كاكاو ديالنا ونخلطو كل مرة جديدة. المنكهات اللي كنديرو بحال الكافي والالبا ودانون ال pistache كنزيدو حتى الاخر، علاش؟ حيت كتبقى اخر نكهة كتبقى باينة. فتزيدو الكافي ونزلنا الكافي، خلطناها مزيان باش توصل كاع جميع الخليط. نزيدو هادي نحطو من بعد ما خلطنا الخليط ديالنا الكوكوط ديالنا شوية من الحجم الكبير، المهم هذا الحجم ديالي عندنا اكبر حاجة عندنا في الدار. دهنا هذا الزيت كما كنديروا لاي بلاطو ديال الحلوة ولا اي طاجين ديال الحلوة ولا اي حاجة ديال الكيكه. دهنا هذا الزيت ودرنا عليها الطحين. دابا غنديروا الخليط ديالنا، نديرو راه نمشيو باش تشوفوا. شي حاجة دابا هاد الطريقة اللي مكيعرفوش الناس باش يديروا الحلوة ديال الكوكو، كنسدوها كما كنسدو اي هاد الجهة كتكون مواليه للبقره، نسدوها مزيان. ملي كنسدوها مزيان كنخليو بلاصة الصفاره، ما كنديروش فيها الصفاره نهائيا. هذه غنديها بوطه تكون مهيله جدا، مهيله على اقصى ما يكون، ونخليها وننساها حتى نشم الريحة ديالها، اولا من نطلع عليها يبان لنا الفوار شوية خارج من هنايا. عارفه ديك الساعة طاب، حتى الا ما كانش طاب ديك الساعات يمكن لك تحل عليها وتطلي حتى ديك الساعة، ماشي مشكل ما تهبطش مازال، غير هو ما تطليش عليها وهي كطيب مازال يبان لك الفوار، حتى يبان لك الفوار عاد طلع عليها واش طابت ولا لا. باش تعرفيها طابت كما العادة كدير موس اولا تفلفي دقيق وتمشي، الا خرجت ما فيه حتى شي حاجة عاد راه كلها طابت. ها حنا من بعد ما طيبناها ها هي كي كتجي باش تبان لكم مزيان ديال الكوكو. ضروري كيجيو فيها هاد الفقاعات هاد اللي هنايا، كتجي فيها هكا كتجي normal. حنا اش غنديرو دابا؟ غنقسموها على جوج ونوريكم الكريم اللي غنديرو فيها وكيفاش نوجدوها. قسمنا الكيكه ديالنا اللي صوبنا باش نمشي لكم الصورة. الكيكه اللي صوبنا قطعناها على جوج، كنمشيو كنجيو نسقيوها. هاد ال sirop هذا صوبتو غير بالماء والسكر لا غير، الماء والسكر طبختو مزيان، كيولي شوية ما كيوليش معسل وانما كيولي شوية عاقد باش كنسقيو بها الكيكه ديالنا. هنايا سقينا الطرف الاولاني، انا هنا جبت واحد الدائرة هنايا كنستعمل الحلويات هذه كتمونطا ليا كيف ما بغيت، بغيتها كبيرة ولا صغيرة كتمونطا راسها، انا كنفيكسيها هذه كتجيني ساهله. donc نديرها هنا علاش؟ باش نخدم شحال قد ما بغيت، شنو خرجت ليا la crème الحافة. المهم هنا كتشوفوا معايا، هنا من بعد ما سقينا la crème، من بعد ما سقينا الجينواز ديالي الكيكه ديالي قلت على الاول نقولها جينواز، بعد ما سقيناها غنمشيو غنديرو الان غنقدروا نديرو هذه لتحت باش هذه تجي من الفوق كتجي مزيانه. غنديرو الشكله نديروها كاملة على حسب هنا غنديرو نفس الشكل، نديرو هذه نقلبوها. علاش؟ باش تبقى لنا، الا ما قلبناش ما غتبقاش لينا. بعد ما درناها انا درتها على شوية المهم غتفينوها. هنا كنحكو الشكلاط ديالنا كيف ما بغينا، المهم انك تبدا فوق غير la crème نيشان. واش ديك الساعة ديرو glaçage، المرة الجاية نوريكم كيفاش كنصاوبو glaçage. انا غنحك عليها غير الشكلاط لان ال principe ديالي هو انني نوريكم كيفاش نصاوبو كيكة ديال الكوكو. راني حكيت عليها الشكلاط الحكاكه ديالي كبيرة. هنا اذا شنو كنديرو؟ صافي وفينا صافي كنهزو، متخافوش على كتهز بحال هكا. ها هو الشكل ديالها، كتقدموه باش تحيدو به.